انا جاي يا اختي يا اختي يا اختي عفريت. البابور هب فيكي. انت شفت عفريت؟ البابور هب يا بنتي وشك ماله؟ ايه رايك؟ رايف في ايه؟ الماسك. البوتاجاز هب فيكي. وده بس ايه ده ماسك الفحم ماسك فحم انت هتبخري. عشان ابيض وابقى حلو. ايه رايك؟ هتبخري وشك رايف ايه يا بنتي؟ عملته لابنك. ايه رايك؟ حلو. انت عامله العفريت الازرق. ايه انت عاملاه دي؟ ايه يا ستي؟ ابني مين؟ بتعملها الكيس. ابني هيقطع الخلف. ايه انت عاملاه؟ انا فاجئه هبهره. ده انا هبهركم بجمالي. فاهمه ايه؟ انت عايزه حبه بخور؟ فاهمه ايه اللي انت عاملاه؟ ده انا هبهركم. ده جميل. تبهي لي مين هيقطع الخلف؟ انت عارفه ده بكام؟ ده ب 40 جنيه. ب 40 انت عامله زي العفريت. ده جميل. ده وانت هتشوف حاجه تانية في وشي. ده انت عفريت الليل. قومي يا بنتي اغسلي وشك يا ده بنت. فحم هيبيض. فاهمه ايه اللي بيبيض؟ ده بيهبب. هبب. هو انا هبب في وشي ده انت بابور. عامله زي العفريت يا بنت. عفريت الليل. هو انا هبب في وشي بابور. انت عامله زي عفريت ده الليل. ماسك عشان ابقى حلوه. ده انت قلت عشان ايام زمان. ايام زمان. ايام زمان ده انت قديمه. انت قديمه. ده الجديد الواد. ده الموضه. موضه. قومي اغسلي وشك يا اما. قومي.